كيف لو الايفون كله قزاز؟ وكيف حيكون التأثير من توقف أحد مصانع سامسونج؟ وأيضا مبروك كمية الإعلانات الكثيرة من MWC اللي ما صار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أول شيء جايين لكم باستوديو جديد من ناحية الاستوديو الأساسي، ونبغاكم تصوتوا على اللون اللي يكون موجود في خلفية الاستوديو. أمامكم 4 خيارات، يمديكم تشاركوا في التصويت ولا تحرمونا من اللايك. وأكيد لاضح يعني معلش جاء وقت تغيير نفس الميتل لوك، المنظر المعدني اللي موجود في استوديو UTD. أوكي، مو استوديو الأخبار، UTD. فشاركوا في التصويت ولا تحرموني من لايك سبسكرايب، لأن كثير منكم طلبوا الخطوة، فإن شاء الله تكون الأمور تمام. ننتقل للخبر الأول، وأندرويد 11 بعض التسريبات توضح لنا بعض الإمكانيات، وأيضا أصلا بعض الأشياء المعلنة عن هذا النظام تبين لنا قدرات جدا قوية جاية معه. مؤتمرهم الأساسي في العادة نهاية السنة، ولكن من هنا إلى شهر أكتوبر حنبدأ نشوف كثير من التسريبات عن إمكانيات في النظام، سواء من المبرمجين أو غير المبرمجين أو من الناس اللي يحطوا نسخ البيتا، إلى ما نوصل للنسخة النهائية في أندرويد 11. أحد أبرز الأشياء اللي طلعت إيجاد ألوان على نفس قائمة الاختصارات اللي تقدر من خلالها تحط نمط الطيران وتشغل واي فاي وتفعل البطارية والقوة حقتها، والوان موجودة يمكن تعبر بطريقة او باخرى عن هذه الرموز. فالاخضر لقوة البطارية، الاحمر للايربلين مود، وغيرها من الاشياء. وننتظر التطبيق الاساسي. هل هي مستوحاة من الوان جوجل؟ نوعا ما تحسها كذا، ولكن ننتظر التأثير الاخير لهذا النظام، لانه معليش مع اندرويد 10 ما ادري عن نفسي ما الاحظ الرول اوت كان او تطبيق النظام وتحديثاته زي ما كانت مع الاندرويد 9. هل تشاركوني نفس الرأي؟ هل احنا بحاجة اجهزة اكثر تحصل على 10 قبل ما نتكلم على 11 وتوفره بالسوق بشكل كامل؟ جاوبوني في نفس الاختيار. وخليني على جوجل واوضح نفس التصريح اللي طلعته جوجل اتجاه هواوي، وقالت انه الاشخاص اللي اشتروا اجهزة من هواوي تم اعلان هذه الاجهزة او ايجادها في الاسواق بعد تاريخ 16 مايو العام 2019. فنصيحة جوجل للمستخدمين عدم تحميل التطبيقات على الاجهزة التي لم تحصل على التراخيص. ولغة جوجل في التصريح دبلوماسية جدا، فوضحوا تبعات هذا الأمر أنه يمكن يكون في مخاطر أمنية ويمكن يكون في مشاكل، وأيضا بالنسبة لهم يحبذوا تطبيقاتهم توفرها على الأجهزة اللي حاصلة على التراخيص والسيرتيفايد مرخصة من جهتهم. وأيضا وضحوا بشكل كامل أنهم ما يدعموا التطبيقات حقتهم أنها تشتغل بشكل آمن على أجهزة اللي يصير فيها السايد لودينج. ولكن أيضا وضحوا أنه كل الأجهزة اللي سبقت هذا التاريخ ستحصل على جميع التحديثات والتطبيقات حسب تصريحهم. هل الأمر بيختلف ولا لا ما ندري، ولكن هنا أكد على أمر أنه معلش طولت مرة، تقريبا قاعدين نتكلم على 8-9 شهور يا جماعة، وإحنا قاعدين في مسألة الجوجل والأندرويد وهواوي وللحين ما انحلت. يعني بالفعل ما ظنيتها أبدا بتستمر لهذه الفترة. هل أنتم تشاركوني نفس الستريس، نفس الضغط من هذا الموضوع؟ يعني خلاص يكفي، نقدر نحمل التطبيقات، في طرق لتحميل التطبيقات ما حتكون آمنة. الشخص اللي بيتمم هالأمر هيعرف أنه هو حاط الريسك على نفسه، ولكن أيضا اللي يشتري هالجوالات ويتعامل مع متجر التطبيقات حق هواوي عارفين أنه قاعدين ينزلوا تطبيقات جدا كثيرة. صار الاحتكار فقط على تطبيقات جوجل، يعني بالفعل شيء يقهر ويزعل بنفس الوقت. يعني ما شفتوني معصب من زمان زي كذا، ولكن صار الموضوع يعني طولت يا جماعة. الموضوع التطبيقات، وهدف التطبيقات الأسمى توحيد الناس مع الخدمات، والتطبيقات هذه مجانية. ليش قاعد يصير كذا؟ تعصب. شاركوني العصبية ولا لا؟ شريحة اتصال مع شريحة بيانات، الطريقة اللي ذكرتها في الحلقة الماضية 46 منكم قالوا طريقة رهيبة، 29 منكم قالوا انه طريقة اصلا يسووها. فعدد جدا كبير من الناس قالوا انهم يسووا هذه الحركة، شريحة في جوالهم مخصصة للاتصال والمسجات، وشريحة للبيانات. والله يبارك لكم، ويبينا نطلع حركات واشياء اكثر نذكرها من باب التذكير، عارفين بعضكم يطبقها ولكن من باب نشر المعلومات. سامسونج تسكر احد مصانعها بعد اصابة احد موظفين هذا المصنع بكوفيد 19. كوفيد 19 أثر على نفس هذا المصنع، واتخذت سامسونج القرار إغلاق المصنع إلى تاريخ 24. وقت ما أنتم قاعدين تشوفوا الحلقة يمكن 24 أو 25 بيرجعوا يفتحوا المصنع وأمورهم تمام. أيضا جميع الموظفين الآخرين المفروض أن يتم اختبارهم لرؤية هل هم أصلا مصابين بكوفيد ولا لا. الحين الشيء اللي لازم أوضحه أنه هل المصنع مخصص لإنتاج نوعين من الأجهزة، فولد وزي فليب.
هالجهازين اللي ينطوا من سامسونج. وايضا ذكرت سامسونج انه لن يؤثر امر الاغلاق على توفر وعلى انتشار الجهاز والخطه المخططه والموضوعه لنفس هذا الجهاز. عجبتني الخطه المخططه على الخطه الموضوعه لهذا الجهاز. فان شاء الله انه ما يتاثر هذا الامر مع سامسونج، ولكن بالتاكيد 5000 ريال اصلا غالي يعني مره. ف 5000 ريال غالي، و10000 ريال على نسخه توم براون برضو غالي. جوال غالي. وهنا سويت لكم مراجعة لنفس الجهاز حق زي فليب، لازم تشوفوها على القناة. ولو حبيتوا ترى سويت مراجعة غير منطقية أوضح فروق الأجيال ودائرة التسويق اللي يمكن حنرجع نمر عليها مع جوالات اللي تنطوي. هذه كانت أو نقدر نقول النقطة الأساسية اللي تكلمت فيها مع مراجعة الآيفون 11 برو ماكس ضد نفس الزي فليب. فلا تفوت. وانتقل لخبر الام دبليو سي اللي بالتاكيد ما صار المؤتمر، ولكن شفتوا اليوم من الصباح على تويتر قاعدين نغطي لكم بعض المؤتمرات، فمنها هواوي اللي صار ومؤتمر آنر. مجموعه المؤتمرات هذه كلها اللي صارت تبين لنا انه في اشياء كثيره جايه بغض النظر عن ام دبليو سي صار ولا ما صار بسبب كوفيد 19 واللي كان موجود هناك، وسبب احتياط وحذر عند كثير من الشركات اللي الغت مؤتمراتها. يعني حتى فيسبوك الغت، في كثير من الالعاب الرياضيه الغت، في اشياء كثيره تم ايقافها، ناس حريصه من مساله كوفيد. انتقل الهواوي البي 40 برو، وهذا الجوال اللي يمكن حيحصل على خاصيه الواي فاي 6 بلس، نفس الخاصيه اللي جتنا مع سلسله النوت 10 وايضا مع الاس 20. هذه الجوالات اللي من سامسونج كانت تدعم النوع هذا من الواي فايات وما زالت تدعمها مع الاصدارات الجديده. ايش الميزه لهذا الواي فاي؟ قدره تحميل تصل الى 1200 ميجا بت في الثانيه، وايضا فعليا الحين قاعدين نستخدم اجهزه اذا كان فيها الواي فاي 6 بلس نتكلم على سرعات فعليه في السوق 900 ميجا بت في الثانيه. ننتظر تطور مع السوفت ويرات لما نوصل ال 1200. هل انت من المستخدمين او عارف نوع الواي فاي؟ هل عندك واي فاي 6 بلس؟ شاركنا. طبعا هو النوع سيرتيفيكيشن اللي هو 802.11 اي اكس، هذه التقييم او نقدر نقول الباندويث تايب حقه الواي فاي 6. ودي اسوي عنها فيديو من جد. ليش ودي اسوي عنها فيديو؟ لانه كل دائره تقنيه يبغى لها وقت طويل الين ما تنتشر. الواي فاي 6 اراها ايضا نفس الشيء. الحين الواي فاي المنتشر عندنا في معضله، تكاثرت الواي فايات بكثره في مكان واحد، وعدد المشتركين على نفس الشبكه يسبب ما يسمى بالجام، يعني زي ما تقول عنق الزجاجه وكثير تزاحموا عليه، فبالتالي شوي يصير الانترنت يروح كفلو كمسار للناس الباقيين. نفس الامر اللي اكدته ماكنزي عام 2030 فقط 25% من الناس بيستفيدوا من ال5G، ويبغى لها لسه اكثر سنوات عشان تقنيه ال5G تنتشر وتطبق بشكل جدا كامل. انا واحد الشباب التقنيين قاعدين نسولف عن مساله ال5G، ذكرت له بكل صراحه شخصيا اراها تقنيه مفيده وممتازه وجدا رايقه بشكل جدا كويس، ولكن كيف لنا نتبنى تقنيه قويه وممتازه بشكل كامل واحنا عندنا تقنيه 4G تعبنا الين ما نضجت وصارت بشكل ثابت وممتاز عند كثير من دولنا، اكثر دولنا صار عندنا 4G ثابت، فكيف حننتقل لشيء لم يثبت ولم ينضج نفس النضوج؟ فانت الحين كانه يقول لك انتقل لشقه لسه ما بنت كامل، وترى هي احسن من شقاتك فيها خدمات اكثر، بس يا اخي ما بنت كامل، لسه ما خلصت الشقه، ماني بعارف اوصل لكل شيء، مكانها معزول. هذا الامر اللي هو مع ال5G، مو كل الاجهزه تدعمها، مو الانتشار الكامل. فهذه وجهه نظري، شاركوني وجهه النظر هذه ولا لا، شاركوا في التقييم ولا في التصويت. ولكن ايضا هذا الامر حيصير مع الواي فاي 6. العالم التقني نوعا ما قاعد يوصل لنضوج جدا كبير في التقنيات، فإحنا صرنا ندور البساطة في التقنية، ما صرنا ندور الكفؤ والشيء العالي في التقنية، صرنا قاعدين ندور تغيير. عشان كذا لما شفنا جوالات تنطوي لقينا يعني نافذة أمل جدا رايقة. إيش رأيك؟ وفي نفس الوقت فيصل إنه أصلاً أنت يمكن ما تحتاج تنتقل لل5G أو للتقنيات هذه من الأساس. يعني ال4G حاليا تقريبا خلاص تشغل كل شيء موجود عندنا. لو ما حد أصلاً تكلم إنه في 5G جاية في الطريق، يمكن كثيرين ما أحس إنهم محتاجينها. اليوم جالس أشوف إنه في المسجات اللي جالسة تجينا كثيرين يقولون إنه أخذ الألترا ولا ما يحتاج ولا كذا، وصدقاً أنت ما تحتاجه حاليا فعليا، ما تحتاج، غير إنه غالي كمان. بالضبط، غالي، والتقنيات قاعدين نستثمر لها وقت جدا كبير ومال جدا كثير. فأيضا عودة لل5G، تقنية ممتازة، تقنية جدا خرافية، ولكن حاليا الأعمال اللي بتستفيد منها أكثر. البي تو بي، businesses to businesses، لما تشوف انه في مصانع تدار بالاندستري 4.0 كلهم مطبقين مسوين implementation لل4G بشكل جدا كبير، هنا حتلاقي ال5G صح.
حتى بعض التقنيات اللي ننتظرها لسه يبغى لها وقت على ما تنضج، مثل السيارات ذاتية القيادة، وهذا الشيء يبغى لها سنوات طويلة. فأنت ليش مثلا تغصب نفسك أو تدفع زيادة على تقنية فعليا ما راح تحتاجها؟ يعني ال 5G اللي موجود في الالترا احد اكثر النقاط اللي بيفيدكم فيها انكم تستخدموا 4G وتلاقوا البطاريه اكبر موجوده في نفس الجهاز. 5000 ملي امبير يا جماعه. اروح الخبر اللي بعده. ايربودز جنريشن اكس تبان في بعض المتاجر في الولايات المتحده الامريكيه في نظام المبيعات، مما يوضح انه يمكن يكون في سماعات من ابل فوق الاذن. هل هذه السماعات والتسريب اللي بان من بعض الصور يبين لنا انه حيكون في نقله للمنتج، نقله من بيتس الى ابل بشكل كامل، وبيتس تنسحب وتروح؟ ومثال ثاني احمد اللي انت قلته اللي هو بيتس لما نفس تطبيق الاغاني حقها صار ابل ميوزك. اي فعليا كان في ابلكيشن نفس ابل ميوزك تقريبا، نفس الترتيب نفس كل شيء، كان راديو بيتس شيء زي كذا، كان في اغاني وكذا. ذاك حتى بدا لكن لسه ما بدا ذيك بدايه قويه، فجاه كذا بوم صار ابل ميوزك. واو اوكي، يبغى ننتظر نشوف. فعشان كذا احس انه ممكن فعلا حبه تختفي سماعات بيتس تقلب كلها ابل 100%. نفس النقلة اللي صارت من ثينك باد من IBM للينوفو بشكل جدا رايق. فنعرف الثينك باد، ولكن في بعض الناس إلى الحين يحسبوا IBM ولكن هو لينوفو بشكل كامل. هل هذا الشيء قاعد يصير من أبل مع منتجاتهم الجديدة اللي هي ايربودز اكس؟ ما ندري، جنريشن اكس ننتظر ونشوف. وايضا بالتاكيد الايفون اللي كله شاشه، هذه احد الابتكارات اللي حطت عليها حقوق ملكيه شركات ابل، توضح لنا انه بالتاكيد حيكون في شاشه رئيسيه واساسيه للجوال اللي كله شاشه. وايضا الحواف المائله اللي موجوده يمين يسار وفوق حيتم تبنيها واستغلالها لاضافه تقنيات الاختصارات. فتعرف انه باختصارات محدده بوجود بعض الايكونز الايقونات حتقدر توصل لاتمام بعض المهام، نمط الطيران، تفعيل الواي فاي وغيره من الامور. شركات في الصين سبقت ابل بهذا المنظور وبهذه الفكره. فلو شفنا ابسطها الهواوي والميت 30 برو، هنعرف ان الصوت خفضه ورفعه من جانب الشاشه اللي هي الهورايزن ديسبلاي اللي موجوده. ولو شفنا فيفو حنلاقي ايضا قاعدين يجيبوا ابتكارات زي ذي. معقوله براءة اختراع من ابل في اشياء كثيره تشبه شركات ثانيه؟ ما ادري، ولكن تلقى فيها تفاصيل فيصل، تلقى فيها تفاصيل من هنا ومن هنا، هي اللي هذه هي انه زودوا تفاصيل غيروا اشياء ما ادري. المهم ارجع للالترا، ترى على فكره ال 120 هرتز قاعد تعطي اداء جدا رايق مع كثير من التقنيين، فاتوقع انه شيء جدا جميل. لو تشوف المراجعه حقت احمد بوريك اللي بينزل فيها على نفس الجهاز، تشوف المراجعه على الالترا اللي بينزل فيها صلاح حامد، وايضا تشوف المراجعه اللي موجوده على نفس الجهاز اللي بينزل فيها، والمقارنه الاساسيه وحسب طلبكم اول واحده ما بين الجالكسي اس 20 الترا 5G ضد الايفون 11 برو ماكس. هذه جايتكم الويكند، خليكم دائما مشتركين وفعلوا التنبيهات. اهم منصه انك ترسل فيها قصه في المرتبه الاولى انستغرام، المرتبه الثانيه يوتيوب، بعدين سناب شات، بعدين نتكلم على واتساب. انصدمت صح؟ مره انصدمت انه رساله سناب شات عندنا المفروض رقم واحد. احنا عندنا في سناب شات رقم واحد في المملكه العربيه السعوديه. ما توقعت ابدا انه باستفتائكم يكون سناب شات المركز الثالث، ولا توقعت ابدا انه يكون يوتيوب المركز الثاني، او يكون اصلا موجود تعبير لواتساب. فهذه خلينا نسوي نمط قصه اكثر، يبينا نسوي نمط قصه اكثر. اوكي ابشروا من عيوني. وايضا الحين ننتقل للخبر الاخير، وفي العلوم من زمان ما جبنا خبر حلو عن العلوم، وخبر مفرح لكثير من الناس. طبعا اكيد محتوى الدايت قاعدين نضبطه لكم بشكل كامل، عارف انه قاعد يتاخر، ولكن على اساس اني اوضح الفكره بالكامل اللي طبقتها وما زلت عايش عليها واطبقها، وما زلت قاعد يواجهوني ناس كثير يقولوا يكفي تنحف، وقف خلاص. وبالفعل صار لايف ستايل بالنسبه لي، مو اني انحف، ماشي على اموري تمام، اكل كل شيء ابيه ولكن اكله بمقداره وباسلوب وستايل محدد. فارجع لهذه الدراسه اللي تؤكد انه اخذ وجبه فطور عاليه في نفس السعرات يمكن انها تخلي الجسم حتخلي الجسم يحرق كالوريز اكثر، بحيث انه من بدايه يومك هيئ جسمك لفطور جدا كبير. هذا الفطور الكبير مهما كانت عدد الكالوريز اللي موجوده فيه، مكن جسمك من التهيؤ لباقي اليوم انه يحرق كالوريز اكثر، بحكم انه الظاهر ان الصدمه الاولى كانت وجبه جدا كبيره فقاعد يحاول يحرقها. الشيء الاساسي في الصيام المتقطع اللي كثير من الناس قاعدين يطبقوه
طريقة تطبيق هذا الصيام المتقطع اللي عايش عليه من شهر سبتمبر تقريبا، سبتمبر السنة الماضية. وأيضا الأمر الثاني من ناحية أكل وجبة ضخمة من الإفطار إنها تشبعك لوقت طويل وبعدين يبدأ يدخل لك الجوع شوي شوي، حسب الدراسة اللي برضو بنحط لكم تفاصيلها في وصف هذه الحلقة. ونقدر نقول الموقع الأساسي اللي جبنا منه هذه الدراسة أيضا يقولوا إنه هذا الأمر تم تحت مجموعة جيدة من الناس، فما تعتبر دراسة من الدرجة الأولى، ولكن تبين لنا شيء جدا حسن. نوعية الأكل وفطور وجبة كويسة حتخلي يومك الباقي جدا رايق بإذن واحد أحد. نهاية الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن الله. دائما خليكم مشتركين معنا ولا يفوتكم تشوفوا الفيديو حق زي فليب المراجعة على الجهاز هذا اللي ينطوي، المفروض من خلاله نشوف تقنيات جدا رايقة. وأيضا لا يفوتكم ابدا تشوفوا المقارنه اللي ذكرتها في هذا الفيديو ما بين الايفون وما بين الزي فليب. لحظه، عارف ان اللي فايز هو الايفون ومنطقيا يكون فايز الايفون، بس عليكم الكلام اللي بين السطور اللي انا قلته انه هذه الدائره اللي حندخلها من جديد، وشركات ما حتنبسط لما انا قلتها، ما انبسطت اصلا.